السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واسعد الله اوقاتكم واوقاتنا مشاهدينا متابعينا الاعزاء، متابعي برنامج صباح الشارقة وايضا منتظري فقرة السوق. طبعا احنا اليوم موجودين وياكم من سوق حراس سيارات الشارقة، نستعرض ان شاء الله فيها وياكم مجموعة من السيارات الجميلة والسيارات الاقتصادية، بما ان احنا الحين دخلنا فترة الصيف فالكل يدور سيارات صغيرة وسيارات اقتصادية. اخترنا لكم معرض جميل مميز في معارض الشارقة مختص بهذه السيارات. تابعونا بنتعرف فيها ان شاء الله وياكم على مدير المعرض او صاحب المعرض يخبرنا عن هذه السيارات وايضا الاسعار بالاضافة الى الموديلات. حياكم الله ونجدد لكم التحية متابعينا الأعزاء، ونرحب بكم في هذه الجولة الجميلة والفقرة من معارض الشارقة. والآن بنتعرف إن شاء الله وياكم على مدير المعرض يخبرنا عن السيارات الموجودة بالإضافة إلى الموديلات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ أهلا وسهلا أخوي، يا مرحبا. أهلا بك. الكريم عفوا. مازن عبد الله كسار من سوريا من حلب. يا مرحبا. أهلا أبو وسهلا. منو ما شاء الله؟ أبو عبد الله. أبو عبد الله، كيف حالك يا أبو عبد الله؟ الله طيب. الحمد، الحمد لله. الله يعطيك أهلا وسهلا كل بك. عام وأنتم بخير إن شاء الله. وأنت بخير يا رب إن شاء الله. السنة الجاي يكون ما في لا هالبلاء هذا كله عن الأمة العربية، يكون كله يزيد يا رب. أهلا وسهلا بك. الله يسلمك. ابو عبد الله، احنا في بدايه الفقره تحدثنا ان احنا الحين موسم الشتاء وانتهينا منه، طبعا كانت نعم. الاهتمامات سابقا في فصل الشتاء على السيارات الكبيره، السيارات العائليه. اما الان دخلنا موسم الصيف، نعم. فالكل يدور على سيارات صغيره واقتصاديه. والاقتصاديه. نعم. نباك تخبرنا ما شاء الله احنا جينا المعرض عندك واهتمامك بهذه السيارات باين، يعني من انواع مختلفه طبعا من شركات السيارات بالاضافه الى الموديلات. فنبدا وياك. اهلا وسهلا. الله يسلمك. اهلا وسهلا. سبب اهتمامك او التغيير اللي حصل الان، هل الطلب زاد في السوق على السيارات الصغيره حاليا؟ السيارات الصغيره اخوي هي دائما تدوم في عليها رغبه، بس بالنسبه بوقت الصيف تصير عليها رغبه اكثر. ماشي. نعم. وقت الشتاء بتعرف انت السيارات الكبيره وكل العالم طالع فيها، بتحب سيارات مرحرحه شوي. نعم. يعني للرحلات، هذا ولا الرحلات، طلعات البر. طلعات البر. نعم يا سيدي. فنحن بنختص الله بهالصيف السيارات الصغيره اكثر من السيارات الكبيره. نعم. شو عندك اليوم ما شاء الله من في هذه عندي السيارات؟ عده انواع يعني من السيارات. انا اشوف عندك الياباني والكوري في والامريكي. مشكل والله اخوي. نعم. في مشكل. نبدا وياك يعني بالنيسان التيما. نيسان التيما هي 2017. ما شاء الله. هي فول رقم واحد. مواصفات العالي رقم واحد تعتبر. رقم واحد. نعم. المحرك 2400 هذا اللي هو الأربعة سلندر. أمريكي 4 سلندر. نعم. ما شاء الله. سيارة طبعا جميلة مثل ما تشوفون. سيارة جميلة. وارد أمريكا. وارد أمريكي. وارد أمريكا السيارة. هل تم استخدامها في الدولة أم لسه؟ هي مستخدمة في الدولة. مستخدمة في الدولة. يعني بعد يعني يعتبر سيارات الأمريكية المستخدمة في الدولة مشاهدينا الأعزاء أفضل عن يوم أنك تجيبها أوراق جمارك، أنه يبغي لها صيانة، يبغي لها تبديل بعض الأشياء. صحيح. لا ما هي أوراق جمارك. لكن هذه جاهزة وعلى 24. ما شاء الله. سيارة رقم واحد، جلد من داخل. رقم واحد. فتحة جلد. نعم. أسود. فتحة. مواصفات فل. ما شاء الله. مواصفات عالية طبعا مثل ما تشوفون. إطارات حساسات. نعم ما شاء الله. شاشة كاميرا. وكم بيكون سعرها إن شاء الله؟ هي سعرها 38,000. 38,000. والعداد كم ماشي فيها؟ العداد ماشي 54. 54 ميل. طبعا ميل. طبعا ميل. يعني تقريبا بالكيلو يعني 70 على 80,000 تقريبا 80,000. سيارة موديل 2017 مشاهدينا الأعزاء. اللون جميل مثل ما تشوفون، مواصفات أيضا عالية. إذا أبو عبد الله نتقدم أيضا نشوف مجموعة من السيارات. نيسان تيدا 2015. نيسان تيدا 2015. تفضل. كمان هي فل رقم واحد. نعم. مواصفات عالية. هي مواصفاتها رقم فل. نعم. هذه السيارة نحن خذينا فيها جولة مشاهدينا الأعزاء. سيارة جميلة مثل ما تشوفون، وسيارة خليجية تقريبا. خليجية هي. نعم خليجية. ماكينتها 1800. مواصفات فل. مواصفات عالية. طبعا عندكم الفتحة، الجلد، الشاشة من داخل، الإطارات عندنا حديد وإطارات أيضا كبيرة ما شاء الله عليه. بنشوف بس وياك المحرك يا أبو عبد الله، نشوف المحرك كيف بس السيارة من داخل ما شاء الله. سيارة طبعا مشاهدينا الأعزاء، سيارة وارد الوكيل عندنا هنا، سيارة خليجية، سيارة 4 سلندر، سيارة اقتصادية ابو عبد الله. ماكينة 1800 هذا 1800 واقتصادي. نيسان معروف كمان بهالامور. نعم. هذا بالاضافة الى قطع الغيار المتوفرة، وايضا سيارة جدا اقتصادية وتعتبر عائلية، واستخدام ايضا للمدينة. هذه يستخدمون اكثر شيء في المدن. نعم. توفر عليكم البترول، وايضا سهولة الحصول على مواقف، لأنها سيارة مثل ما قلنا لكم سيارة صغيرة. كم ماشية يا أبو عبد الله السيارة؟ هي السيارة ماشية 110 110 كيلومتر. هي نعم خليجية السيارة. موديل 2015
موديل 2015 رقم واحد. رقم واحد. جلد بيج من داخل وفتحه مشاهدينا الاعزاء. بيكون ان شاء الله سعرها يا هي سعرها 21,000. 21,000 موديل 2015. سياره نظيفه وجميله، وحتى لونها ما شاء الله هو الابيض اللولو، هذا الابيض اللولو ما شاء الله. طبعا ابو عبد الله تفضل بعد تخبرنا. تويوتا كارولا معشوقة الجميع. ها هذه السيارة الجميع يا سيدي. نعم الكل يحب هذه السيارة. تويوتا بشكل عام معشوق الجميع. صحيح. نعم يا سيارة اقتصادية. اقتصادي. هذا ماكينة 1600 2019 رقم 3. هاي رقم 3. رقم 3. نعم. هي ماشية 37 كيلو ما شاء الله. سيارة طبعا خليجية هي كمان. نعم. موديل كم قلنا عفوا؟ موديل 2019. 2019 ماشية 37 يعني السيارة إلى الآن على الضمان مشاهدينا. هذا موجود على نعم الضمان. هذه السيارة على الضمان. خلينا نفتح وياك المحرك يا أبو عبد الله نشوف أيضا نظافة السيارة من داخل. ما شاء الله سيارة جميلة مشاهدينا الأعزاء. تويوتا كورولا 2019 ماشية 37,600. طبعا اقتصادي الأكثر. نعم. المحركات في الكورولا اللي هي ال 2.0 ال 2000 وال 1600 و1600. وعندنا الكامري 2400. هذه. نعم عندنا المحرك العود يعني الكبير، وعندنا ايضا المحرك الصغير، وهي تعتبر من المحركات الصغيره. وسياره اقتصاديه ايضا مشاهدينا الاعزاء. اللون ابيض من داخل، لون السياره بيج، عليها طبعا تعديلات من الوكاله مثل ما تشوفون عندنا من الوكيل اللي هي الاضاءات الاماميه بالاضافه الى الاطارات ايضا الجميله. السياره حلوه. وكم بيكون سعرها ان شاء الله يا ابو عبد الله؟ سعرها 43,000. 43,000 على الضمان السياره. هي على الضمان. على الضمان يعني على ضمان الوكيل مشاهدنا العزيز. يعني شو ما صار في السياره توديها الوكيل وهو يتصرف فيها من ناحيه اي قطع، ولا لو صار فيها شيء السياره لا سمح الله طبعا على الوكيل. اذا ابو عبد الله ننتقل وياك ايضا الى الصانع الكوري طبعا. كيا 2020. 2020 نعم. شو اسم السياره هاي؟ ريو. كيا بيكس. هذا حديث نازل شبيه الريو بالضبط. انا فكرت الريو لانه شبيه الريو بالضبط. انزين اسمها بيكس. بيكس. كم بعد هذه ماشيه؟ هي ماشيه 28. موديل كم قلنا السياره؟ 2020 سياره بعدها جديده وكاله، وعلى ضمان الوكاله تعتبر كمان ضمان الوكاله، وماشي قليل جدا. ماشي عليه 27,000 موديل 2020 4 سلندر. هي 4 سلندر بس المحرك هي 1500 ولا 1600 1600 اللي هي ال 1.6 اللي هي 1600 مشاهدينا الاعزاء. طبعا السيارات الكوريه الفتره الاخيره صار عليها طلب كبير جدا ما شاء الله بانواع المختلفه. طبعا السيارات الصغيره او ايضا الكبيره فئه المحرك 6 سلندر او 4 سلندر. بس نبغى نعرف السياره هل هي خليجيه ام وارد؟ خليجيه. سياره خليجيه. نسبه كثيره عندنا في المعرض يعني خليجي. سيارات خليجيه. خليجي. اكثر السيارات الموجوده سيارات خليجيه. عند اخونا ابو عبد الله طبعا في معرض الشهباء مشاهدينا الاعزاء سياراته كلها خليجيه. وكم بيكون سعرها ان شاء الله؟ هي سعرها 26,000. 26,000 السياره ما شاء الله. يعني انا لاحظت احنا بدينا وياك ابو عبد الله ما شاء الله اسعارك طيبه واسعار اقتصاديه بفضل الله. نعم على سياره اقتصاديه وسعر اقتصادي. الحمد لله رب العالمين. نعم. زين عندك بعد انا اشوف مجموعه من السيارات. عندك الرافور، عندك الفور، كثير سيارات في رافور، في افانزا، في فورد سكيب، فورد اكسبلور. يعني نحوي سيارات كثير. بتعرف انت طلع بالعالم كثير. صحيح. وايضا عندك الدفع الرباعي متوفر حاليا في مشكل. يعني الدفع الرباعي والفور ويلات بنعتمد فيهم اكثر شيء. شوف انت بالشتاء لكن حاليا بصير طلب بس نسبه قليله. يعني بنلتفت للسيارات الصغيره يعني. نعم. انزين احنا بدايه الفقره خبرناك يا ابو عبد الله قلنا الان طلب كبير على هذه السيارات. هل الطلب فقط داخل الدوله ام للتصدير ايضا؟ داخل الدوله خارج الدوله. داخل الدوله وخارج الدوله. داخل الدوله وخارج الدوله. ما شاء الله. يعني في طلب ايضا خارج الدوله لله الحمد. في موجود في طلبات. في طلب وخاصه على السيارات السيدان والماكينات الصغيره كمان. اللي هي المحركات كم يعني الاقتصاديه لا بيطلبوه هون او بيطلبوه خارج الدوله كمان يكون اقتصادي ايضا. اقتصادي. انزين نظام تبديل السيارات هل عندك يعني يجيك الزبون مثلا عنده سياره موديلها شوي قديم مثلا 2017 ولا 15 يقول لك والله ابو عبد الله انا ابغي ابدل مثلا وازيدك، عندك النظام هذا؟ ما في اي مشكله. تبدلون معاه؟ نبدل وبناخذ الفرق. اذا بيطلع له الفرق هو بنعطي. ايوه. واذا نحن بيطلع لنا بيعطينا. ما في اي مشكله. ما في اي مشكله. الخدمه اللي تعملها مع الزباين مثلا من ناحيه تمويل السيارات يعني نعم. كيف عندك تمويل على البنوك بس. نعم على البنوك بس. عندك مندوب؟ عندك في حاجة؟ مندوب موجود في اي بنك بده اياه هو موجود. وخدمة يعني الفحص. خدمه فحص نحن بنجهز له اياها على 24. كل شيء بيجيب له جاهز هو. ما شاء الله. يعني تفحصوا السياره وتوفروا السياره وبنعطيه الفحص وبنعطيه هالامور هي كلياتها وبنعطي الوراق للمندوب
بروح على البنك. يعني خدمه كبار الشخصيات، تعال استلم مفتاح السياره باللوحات بالملكيه VIP مباشر، الله. بس هذا الكلام. بس لا، لوحات الملكيه هو بيستلم. هو يستلمها طبعا. الله يعطيك العافيه. اهلا وسهلا، شكرا بتشرف. جزيلا استاذ ابو عبد الله على هذه الجوله الجميله، اخوي. ونحن نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، ونتمنى الناس تزورك في هذا المعرض الجميل، معرض الشهباء ان شاء الله، وتتعرف على المجموعه اللي موجوده. اهلا وسهلا، وبتشرفوا باي وقت فيكم. اهلا وسهلا فيكم معرض الشهباء اخوي. تسلم، بارك الله فيك. اهلا وسهلا بكم. اذا متابعينا مشاهدينا الاعزاء، وصلنا وياكم الى ختام هذه الفقره الجميله من سوق حراس سيارات الشارجه، واستعرضنا فيها وياكم اليوم هذا المعرض الجميل المتخصص في بيع السيارات الاقتصاديه، وايضا مثل ما سمعتوا الاسعار في متناول الجميع، واللي ما يقدر ياخذ السيارات عن طريق النقد طبعا يقدر يتصرف عن طريق المصارف، وايضا اخونا ابو عبد الله ما بيقصر معاه، بيسهل الامور هذه كلها. يعطيكم العافيه، نشوفكم ان شاء الله في حلقات قادمه، نرجع نكمل باقي فقراتنا مع الساده الزملاء في الاستديو. حياكم الله، مع السلامه.